الا بغيتو تعرفوا كيفاش ديروا crème caramel كيذوب في اللسان وبسهوله وناجح من اول مره، بقاو معنا. نديرو كاس ديال السنيده هذا ديال الكراميل، ونص كاس وربع كاس ديال الماء باش تذوب هاد السنيده بحال هكا. ربع كاس في كاس ديال السنيده ديال العنب بحال هكا، باش عاد غنديرو في البوطه يولي كراميل. ايوا دابا درتو فوق البوطه غيبقى حتى يولي كراميل. كل ساعة تبقى تحركو فيه بحال هكا حتى يولي في الجناب، يولي في الجناب غير اللي يبقى يصفى تيولي كراميل بحال هكا تخرج. هما تبقى تحركو بحال. ايوا بدا دابا الصوب، دابا جاي غيولي كراميل. ما خصوش يكون كراميل بحال هكا، خصكم بشوية بشوية باش ما يتحرقش، كل ساعة تحركو بحال هكا. دابا غيوجد لينا الكراميل ديالنا، شفتو هكا تيكون. غادي نحركو بحال هكا يدور على ال moule كله يتغطى به بحال هكا. بلاتي نجيب مرفه بحال هكا بحال هكا، تغطيو كاع ال moule الكراميل. خصني نغطي الكراميل ال moule كله يتغطى بالكراميل بحال هكا، شفتو بحال هكا. زربو عليه اللي يكون سخون حيت هو غير كيبرد صافي كيلصق، نتوما خصكم تزربو عليه بحال هكا. بحال كاينين 8 البيضات، 5 sachets ديال ال vanille، 1 sachet ديال ال flan caramel كتعطيني النكهة مجهده الكراميل، كاس ديال السنيده ديال العنبه. كندير كاس السنيده vanille، كنطربو شوية بحال هكا. ودابا غنديرو ال sachet ديال الكراميل. علاش كندير هاد ال sachet ديال الكراميل؟ كتعطيني النكهة. ودابا غنديرو الحليب، لتر ديال الحليب غنديرو. هو نبقاو نحركو بشوية بشوية بحال هكا. دابا زدنا 8 ديال البيضات، بحال كل ليترو فيه 4 البيضات باش كيجي شاد وعاقد. هذا هو ال flan، مفيش مشاكل ولا يصدق لي. ودابا غنديرو في ال moule بحال هكا. نوجدو طاوه نديرو فيها حمام مريم باش نديرو الماء بحال هكا، وهي غنديرو لها بحال هكا. خليها بسم الله ونخليوها. اللي عندها فران ايتيما تدير على هذا الحساب، هذا وهذا، وتشعل من التحت. بعد ما طاب flan caramel خرجناه، خليناه تخليه حتى كيبرد، خليه ساعة، ساعة ونص. ملي كاين ساعة ونص عاد كيولي بحال هكا. تشافي دير الموس في الجنب بحال هكا، انا من الحيط ديري الموس بحال هكا في الجنب بحال هكا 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 هكا، تدور عليه مزيان الموس. عاد دابا ان شاء الله نديرو طبسيل ان شاء الله. تخليه خليه بشوية voilà. ها هو كيكون هاد الشكل لهاد الكراميل، شفتو كيف كيولي. نقطعوه بحال هكا. هذا هو، ما تمحنوش معاه ما والو، ما ديروا هادي ما ديري هادي. هذا هو ال flan الحقيقي. ال flan ديالنا بهذا الشكل اقتصادي وساهل. كيجي زوين. ها اش كيجي شي زوين خفيف.